تفضل. الى ذوي الاحتياجات الخاصة. عافية. اللي انا اسميهم الى اصحاب الهمم العالية. عافية عافية. هذه القصيدة تنحني احتراما لهم. عافية يا اخوي، تفضل. عن لسان حالهم يقولون: احبك يا عراق وبيك مجنون، بالحرب الاخيرة هديتك عيون، وضحيت بحياتي وقلبي والروح، حتى اطفال ابد ما تشوف الجروح، وصح تعوقت، صح تعوقت، بس والله ما اخون. احبك يا عراق وبيك مجنون، بعد بي امل وبعقلي طاقة. نعم. انا انسان ما تهمني الاعاقة. الله. اكابر بالصبر. نعم. واتحمل دموع واتاذى وابد ما اقول موجوع. سلام. اكابر بالصبر واتحمل دموع. نعم. واتاذى وابد ما اقول موجوع. لتراب الوطن، لتراب الوطن راح ابقى مديون. احبك يا عراق وبيك مجنون، وبيك مجنون، على الساتر اقاتل هذا عيدي. الله. اثور بغيرتي وعكازه بيدي. الله. على الساتر اقاتل هذا عيدي، هذا عيدي. إيه؟ اثور بغيرتي وعكازه بيدي. الله. ابن الموصلاني وابن تكريت. الله. على عناد الشماطه بصوت غنيت. الله. ابن الموصلاني وابن تكريت، على عناد الشمات، على عناد الشماتة بصوت غنيت. امنا البصرة تبقى وانت تدرون. الله. احبك يا عراق وبيك مجنون، وبيك مجنون. تسلم. سلامتكم. تسلم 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 تسلم.